tout le monde et bienvenue sur votre chaîne Apprendre le français avec Manal officiel. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo intitulée le verbe être et le verbe avoir. Cette fois-ci, cette leçon sera plus détaillée. Donc la leçon d'aujourd'hui, la tertium, le verbe être et le verbe avoir au présent. اللي كيعني بالعربية الفعل يكون مصرف للحاضر. Donc le verbe être. نبداو le verbe être. Le verbe être هو je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, elles sont. Je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, elles sont. Alors je suis اللي كنت انا كنتكلم نقدر نكون مؤنث او مذكر كنقول je suis هي انا. tu es هذا المخاطب كنا كنخاطبو كنقولو tu es يقدر يكون مذكر ويقدر يكون مؤنث. tu es انت او لا انت. elle est إذا كان مكتوب el هو المذكر هو الغائب المذكر. elle est avec deux L هي يعني هي الغائب المؤنث بنقولوا elle est. nous sommes نحن يعني نحن نقدر نكونوا مؤنث ونقدر نكونوا مذكر جمع مؤنث ولا جمع مذكر ونقدروا مؤنث ومذكر مهم طون. دونك الجمع مؤنث ومذكر مهم طون. دونك كنقولوا نو سوم. vous êtes ça c'est المخاطب المذكر او المؤنث. نقدروا نقولوا vous êtes c'est انتم او لا انتن ça dépend. elles sont هم يعني اذا كان الغائب الجمع الغائب مذكر كنقولوا elles sont. أو إذا كان الجمع المؤنث الغائب كنقولوا elles sont avec deux L es sont elles sont. دونك هن يعني هن. وبالنسبة ل elles sont مذكر جمع مذكر الغائب هم. دونك هذا هو الفعل فعل يكون مصرف للحاضر يعني le verbe être au présent. هذا هو الفعل le verbe être au présent. دونك باختصار في الفعل يكون مصرف للحاضر أو le verbe être au présent عندنا je suis, tu es, elle est أو لا elle est. هذول ثلاثة العناصر ديال المفرد تقدر تكون مذكر أو لا مؤنث. je suis هي أنا نقدر يكون اللي كيهضر مذكر مؤنث. tu es المخاطب يعني المفرد المخاطب يقدر يكون أنت أو لا أنت. elle est avec il هي يعني المفرد المذكر الغائب. و elle est avec deux L هي المفرد المؤنث الغائب. دونك هذا ثلاثة العناصر بالنسبة للمفرد سواء يقدر يكون مذكر أو لا مؤنث. دونك je suis أنا tu es أنت أو لا أنت elle est هو أو هي. دونك هنا العناصر الأخرى للجمع تقدر تكون مثلا مذكر أو لا مؤنث. nous sommes نحن يقدر مذكر أو لا مؤنث يقدر يكون جمع مذكر مؤنث. دونك يقدر يكون جمع مؤنث ولا جمع مذكر أو لا جمع مذكر مؤنث. vous êtes أنتم أو لا أنتن يقدر يكون مخاطب جمع المخاطب مذكر ولا يكون جمع مخاطب مؤنث. ils sont هم الغائب الجمع الغائب المذكر إذا كانت مكتوبة ب els. وإذا كانت مكتوبة ب deux L هي الجمع المؤنث الغائب. elles sont donc ils sont هم elles sont هن. donc هذا بالنسبة le verbe être au présent. donc ندوزو le verbe avoir au présent أو الفعل لدي مصرف إلى الحاضر. le verbe avoir au présent هو j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. j'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez, ils ont. j'ai اللي هي لدي. tu as لديك أو لديك. il a أو elle a لديه أو لديها. nous avons لدينا. vous avez لديكم أو لديكن. ils ont لديهم. elles ont لديهن. دونك جي نقدر انا نتكلم تكون مؤنث ولا مذكر كنقول لدي جي كتكتب
كتكتب لا ميم شوز. لدي. tu as المخاطب، المفرد المخاطب يقدر يكون مذكر أو مؤنث، ولكن كتكتب لا ميم شوز. tu as ça change pas. دونك لديك أو لديكي هي tu as. إلا كان مفرد مذكر غائب كنقولوا il a، ما كتكتب il a. وإلا كان مؤنث كتكتب e deux l e a. elle a لديها. دونك il a avec il للمذكر المفرد المذكر الغائب. elle a avec e deux l e للمفرد الغائب المؤنث. nous avons لدينا، نقدروا نكون مذكر ولا مؤنث، سي لا ميم شوز. vous avez لديكم أو لديكن كتكتب لا ميم شوز aussi. ils ont avec ils لديهم إذا كان الجمع غائب مذكر. elles ont إذا كان مؤنث جمع مؤنث غائب مؤنث. دونك كتكتب e deux l e s إذا كان الجمع الغائب المؤنث. دونك هذا هو لو فيرب avoir au présent. هو j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. دونك غير في la troisième personne du singulier اللي ديال المفرد عندنا il أو لا elle. هذه المذكر il مذكر e deux l e للمؤنث. لا ميم شوز في الجمع. في الجمع عندنا il avec s pardon للجمع المذكر الغائب. وعندنا elle avec e deux l e s للجمع المذكر المجرد المؤنث pardon الغائب. دونك نحاولوا نعطيو بعض الأمثلة للverbe être au présent. Par exemple, je suis à la maison, tu es à la maison, elle est à la maison, nous sommes à la maison, vous êtes à la maison, elles sont à la maison. Je suis à la maison يعني أنا في البيت. tu es à la maison أنت وأنت في البيت. elle est à la maison هو أو هي في البيت. nous sommes à la maison نحن في البيت. vous êtes à la maison أنتم أو لا أنتن في البيت. elles sont à la maison par exemple pour المذكر elles sont à la maison هم في البيت أو هن في البيت للمؤنث. دونك هذه بعض المثال. je suis à la maison. لاحظتوا je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, elles sont. voilà هذا le verbe être. et à la maison ça change pas. donc من الاول من الواحد حتى الاخر ça change pas, ça reste. pourquoi parce qu'il y a parce que هو واحد المكان واحد le lieu. donc à le proposition plus la maison c'est un nom. donc c'est un complément d'objet indirect. donc je suis à la maison, tu es à la maison, elle est à la maison, nous sommes à la maison, vous êtes à la maison, elles sont à la maison. donc هذا المثال نقدروا نديرو مع le verbe être à la maison. donc أنا في المنزل أو لا أنا في البيت. donc نعطيو مثال آخر مغاير. donc نعطيو هذا المثال ديال le verbe sortir avec le verbe être présent. donc le verbe sortir avec le verbe être au présent. je suis sorti, tu es sorti, elle est sortie, nous sommes sortis, vous êtes sortis, elles sont sorties. donc je suis sorti أنا خرجت. tu es sorti أنت خرجت أو لا أنت خرجتي إذا كانت المخاطب مؤنث. il est sorti هو خرج أو لا elle est sortie إذا كانت مؤنث هي خرجت. nous sommes sortis نحن خرجنا. vous êtes sortis إذا كان مذكر أنتم خرجتم إذا كان مؤنث أنتن خرجتن. elles sont sorties إذا كان مذكر جمع مذكر هم خرجوا أو لا مؤنث هن خرجنا. elles sont sorties هن خرجنا. donc إلا لاحظتوا في هذا لو فيرب être au présent avec le verbe sortir كاينه لاكور. لأن كنقولوا ديما avec le verbe être il y a l'accord. شنو هي لاكور؟ لأن اللي كان المؤنث اللي كيهضر كنزيدوا الاو ديال المؤنث، ولا كان الجمع اللي كيهضر كنديروا الاس. الا كان الجمع المؤنث كنديروا الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع، ولا كان الجمع المذكر كنديروا غير الاس ديال المذكر. اما الا كان المفرد المذكر كيبقى اي
كينتهي بإي بالبارتيسيب باسي ديال سورتي ديال لو فيرب سورتير كينتهي بإي. وإلا كان المفرد المؤنث كنديرو الأو، كنلقاو بارتو باردون لو أو ديال المؤنث. باغ كونطخ إلا كان إل هاديك راه باينة مذكر كيكون إلي سورتي، كاينة الإي ديال كيبقى هكاك ما كيتغيرش. ولكن إلا كاينة آل أو دوزال أو سورتي آل سورتي كنديرو الأو ديال المؤنث في المفرد المؤنث. دونك بالنسبة للجمع نو سوم سورتي، إلا كان مذكر كنديرو اس، وإلا كان مؤنث كنديرو او اس، الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع. لا ميم شوز فوزيت سورتي، إلا كان الجمع مذكر كنديرو غير الاس، وإلا كان الجمع مؤنث كنديرو الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع. لا ميم شوز في هذيك الحالة الثالثة troisième personne دو بلوريال. ال اي ال اس هذيك باينه بلي مذكر كنديرو غير الاس ديال الجمع. او ال سون سورتي، ديك او ال او دوز ال او اس هذيك باينه بلي المؤنث كنديرو الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع. دونك جو سوي سورتي، تي اي سورتي، الي سورتي. هذا المفرد يقدر يكون مذكر مؤنث، الا كان مؤنث كنزيدو الاو ديال المؤنث لان افيك لو فيرب اتر يا لاكور. Et les trois autres cas, exemple, nous sommes sortis, vous êtes sortis, elles sont sorties. هذا معنى الجمع، سواء يقدر يكون مذكر أو مؤنث. إذا كان مذكر كنزيدو الأس ديال الجمع، وإلا كان مؤنث كنزيدو الأو ديال المؤنث والأس ديال الجمع. وفي ديك الحالة ديال إل افيك إي إل إس هذيك راه باينة مذكر كنزيدو غير الأس، وإلا كان أو دو زيل أو إس هذيك راه باينة أوسي مؤنث جمع مؤنث كنديرو الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع لان افيك لو فيرب اتر يا لاكور. دابا غنطرق لكم واحد الحاله خاصه، لان كنعرفوا ان لي فيرب اللي عندنا شي فيرب بغينا نصرفوه او نكونجيغوه مع لو فيرب سواء اتر او لا لو فيرب افوار. كنشوفوا هاد لو فيرب، كنشدو هاد لو فيرب باغ اكزومبل اللي عطانا، كنشوفوا واش هو كيمشي وكيعطينا المعنى مع لو فيرب اتر او لا مع لو فيرب افوار. لكن هاد الحاله اللي غنعطيكم دابا هي حاله خاصه، هي ديال لو فيرب سورتير. ولو فيرب سورتير كنلقاو كيمشي مع لو فيرب اتر ومع لو فيرب افوار. اكزومبل مع لو فيرب اتر نقولوا جو سوي سورتي، انا خرجت. دونك جو سوي سورتي درت ديك الاو بالنسبه للفيمينا، اللي كان الفيمينا اللي كيهضر كندير ديك الاو كما طرقت لكم لو فيرب اتر، لو فيرب سورتير مع لو فيرب اتر اللي هو جو سوي سورتي، تي سورتي، elle est sortie ou là elle est sortie, nous sommes sortis, vous êtes sortis, elles sont sorties ou là elles sont sorties. Donc هذا بالنسبة للverbe être، le sortir مع le verbe être. Donc هذه باينة أنا خرجت. كاينة لاكور كيبخو لاكور يبخو لاكور. donc je suis sortie كنلقاو إلا كان المفرد المذكر كيكون بالإي كينتهي بالإي، وإلا كان المفرد المؤنث كنديرو الأو ديال المؤنث. هذا بالنسبة للمفرد. بالنسبة للجمع سواء كنديرو الأس ديال الجمع او لا الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع. الا كان مؤنث، الا كان جمع مؤنث كنديروهم بجوج، كنديرو الاو ديال المؤنث وكنديرو الاس مع ديال الجمع. دونك ندوزو لو فيرب سورتير افيك لو فيرب افوار. نقولوا باغ اكزومبل نديرو اكزومبل كنقولوا جي سورتي مي ليفر دو مون كارطابل. باغ اكزومبل جي سورتي مي ليفر دو مون كارطابل، جي سورتي اخرجت كتبي من محفظتي. دونك الا قلنا باغ اكزومبل جي سورتي، دونك غادي تبقى هاد الجمله ناقصه. جي سورتي اخرجت جي سورتي كوا اخرجت ماذا. دونك اون اوبليجي نزيدوها واحد الكومبليمون دوبجي ديريكت، واحد الكومبليمون ديال المو اللي كيكمل لينا المعنى ديال لا فراز اللي هي مي ليفر، انا اخرجت مي كتبي. دونك جي سورتي مي ليفر هذا مع لو فيرب افوار. جي سورتي مي ليفر، tu as sorti tes livres، tes livres. Il a sorti ses livres. Nous avons sorti nos livres. Vous avez sorti vos livres. Ils ont sorti leurs livres. ولا ses livres. دونك sorti إلا لاحظنا بأن لو فيرب sorti البارتيسيب باسي ديال لو فيرب sorti كتنتهي بإي من الاول حتى الاخير، من جي حتى الالزون. دونك هنا ما كايناش لاكور،
مع لو فيرب افوار دائما لا ريغل يا با داكور، ما كايناش لاكور، ما كنلقاوش ديك الاو ديال الفيمينا ولا الاس ديال الجمع، لان لو فيرب افوار il prend pas لاكور، سي با كوم لو فيرب اتر. دونك ديك سورتي كنلقاوها من جي سورتي، تي سورتي، لا سورتي، نو افون سورتي، فوز افي سورتي، ils ont سورتي، كنلقاو الاي كينتهي البارتيسيب باسي كينتهي بالاي من الاول حتى الاخر. دونك افيك لو فيرب افوار ركزوا مزيان ما كايناش لاكور، مي افيك لو فيرب اتر يا لاكور. مي هذا غير حاله خاصه بالنسبه لو فيرب سورتير، لان كيمشي مع لو فيرب اتر و لو فيرب افوار. دونك نمشيو لو فيرب افوار، قلنا ملي لو فيرب افوار او بريزون. Donc le verbe avoir, il n'y a pas l'accord, c'est pas comme le verbe être. Alors le verbe avoir au présent, j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Par exemple, j'ai une voiture, tu as une voiture, il a une voiture, nous avons une voiture, vous avez une voiture, ils ont une voiture. J'ai une voiture, أنا لدي سيارة. Tu as une voiture, لديك أو لديك سيارة. Il a une voiture, لديها أو لديه سيارة. Nous avons une voiture, لدينا سيارة. Vous avez une voiture, لديكم أو لديكن سيارة. Ils ont أو elles ont une voiture, لديهم أو لديهن سيارة. ديك une voiture ما كتغيرش، كتبقى من الأول حتى الآخر. دونك عندنا الأوكسيليير ولا لو فيرب افوار، وديك une voiture كتبقى من الأول حتى الآخر ما كتغيرش. نعطيو إكزومبل آخر بلو فيرب manger. دونك أوغالمون j'ai mangé une pomme. أنا أكلت تفاحة أو لا أكلت تفاحة. J'ai mangé, le verbe ou le participe passé manger du verbe manger, كتكتب E accent. J'ai mangé, tu as mangé, il a mangé, nous avons mangé, vous avez mangé, ils ont mangé. Donc le verbe de le participe passé manger كتكتب E accent وكنلقاوها من الأول حتى الآخر ما كتغيرش. Pourquoi? لأن le verbe avoir il prend pas l'accord avec le verbe avoir où il n'y a pas d'accord. Donc كنلقاو manger من الأول حتى الاخر ما كتغيرش. il suffit اننا نلقاو في لي ريغل كيفاش كتكتب البارتيسيب باسي ديال اي فيرب. ملي لقاوها في جي راه غادي تكون من الاول حتى الاخر ما كتغيرش. الا لقينا جي مونجي باغ اكزومبل و اكسون انا نعرفوا بلي مونجي غتكتب في تيا، في ال اف، نو افون، فوز افي، في ايزون، غتكتب او اكسون من الاول حتى الاخر، من جي حتى الايزون. دونك باغ اكزومبل جي اشتي نو غوب، اشتريتو قميص، كنلقى اشتي او اكسون، جي اشتي. دونك اشتي او اكسون كتكتب او اكسون من الاول حتى الاخر. دونك ما كاينش لاكور، ما غاديش تغير، تبقى هكذا من جي اشتي، tu as acheté، il a acheté، nous avons acheté، vous avez acheté، ils ont acheté. غتبقى ديما لا ميم اكريتور من الاول حتى الاخر. دونك هذه هي لا ريغل ديال لو فيرب افوار. دونك مي كاينه واحد الحاله اللي لو فيرب افوار كيبرون لاكور، ياخذ لاكور ديال الفيمينا، ديك العلامه ديال الفيمينا. امتى؟ الا كان لو كومبليمون دوبجي اي بلاسي افون لو فيرب. باغ اكزومبل نقولوا جو لي مونجي. دونك الا كان عندنا جو لي مونجي، الا كانت عندنا باغ اكزومبل غوبلاسي جي مونجي اون بوم، داك اون بوم عرفناها بانها فيمينا. الا بلاسينا اون بوم بلا ما نديرو لا ريبيتيسيون، بلاسيناها باللا مع الا والأ كيتحذف الأ الاول كدار ابوستروف، جو لي مونجي. هنا كيكون لاكور كيبرون لو او اكسون، لو او ديال فيمينا مونجي اي لو او ديال فيمينا. دونك هذه هي الحاله الوحيده اللي كيكون فيها لاكور كونت لي بلاسي لو كومبليمون دوبجي ديريكت ولا لو كومبليمون افون لو فيرب. هذه هي الحاله الوحيده اللي كيكون فيها اللي ياخذ فيها لو فيرب افوار لاكور. دونك هذا باختصار لو فيرب افوار. مثال نحاول نعطيو مثال اخر. دونك ندوزو لو فيرب افوار او بريزون. قلنا ان لو فيرب افوار اي برون با لاكور، يعني ما كياخذش الاو ديال الفيمينا وما كياخذش الاس ديال الجمع الا في حاله وحده، الا كان الكومبليمون اي بلاسي افون لو فيرب. دونك هذه الحاله غندوز لها نشرحها من بعد. دونك لو فيرب افوار، جي اون فواتور، tu as une voiture، il a une voiture، nous avons une voiture، vous avez une voiture، elles ont une voiture. donc j'ai une voiture، أنا لدي سيارة. tu as une voiture، لديك أو لديك سيارة.
il a ou elle a une voiture, لديه أو لديها سيارة. Nous avons une voiture, لدينا سيارة. Vous avez une voiture, لديكم أو لديكن سيارة. Elles ont une voiture, لديهم أو لديهن سيارة. Donc كنكتبوا ديك الصيغة ديال لو فيرب avoir, j'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez, ils ont. دائما في l'auxiliaire avoir كنكتبوا الصيغة من الأول حتى الآخر. وديك une voiture ça change pas. J'ai une voiture, tu as une voiture, il a une voiture, nous avons une voiture, vous avez une voiture, ils ont une voiture. Donc هذا juste un exemple. ندوزو l'exemple آخر. ديما مع le verbe avoir au présent. J'ai envie d'apprendre le français. J'ai envie d'apprendre le français. Alors j'ai envie d'apprendre le français. أنا لدي رغبة في تعلم اللغة الفرنسية. Donc j'ai envie. Donc la première personne du singulier, j'ai apostrophe AI, j'ai envie d'apprendre le français, tu as envie d'apprendre le français, il a envie d'apprendre le français, nous avons envie d'apprendre le français, vous avez envie d'apprendre le français, elles ont envie d'apprendre le français. إلا لاحظنا نديرو ديك الصيغة ونكملو من الأول حتى الآخر. ديك أونفي غادي تكتب من الأول حتى الآخر ما غاديش تتغير لأن يا با لاكور. Tu as une maison, la deuxième personne du singulier, tu as une maison, لديك منزل. Donc نقدروا نقولوا j'ai une maison, tu as une maison, il a une maison, nous avons une maison, vous avez une maison, ils ont une maison. Donc vous voyez نديروا الصيغة ديما كنديروا الصيغة من الأول حتى الآخر وكنكملوا بلا فراز. Il a une jolie robe. عندها لديها فستان جميل. Donc il a une jolie robe. Nous avons froid. لدينا برد. الترجمة الحرفية لكن من الأفضل نقول نشعر أو نحس ببرد أو نشعر ببرد. Donc nous avons froid. Ils ont des livres. لديهم كتب. الجمع الغائب المذكر لديهم كتب. Elles ont des livres بالمؤنث لديهن كتب. Donc vous voyez هاد juste des exemples بالنسبه للفيرب avoir. ولكن هاد الامثله كلها متبوعه بدي نو ولا دي نومبر. دونك الى عطينا باغ اكزومبل في كيكون شونجمون الا كان لوكسيليير او لو فيرب افوار تابعوا لو فيرب. هنا كيكون عندنا المشكل. خصنا نلقاو ديك البارتيسيب باسي ديال لو فيرب اللي حنا خصنا نكونجيغيو مع لو فيرب افوار وغادي نديروه بارتو من الاول حتى الاخر. دونك باغ اكزومبل نعطيو لو فيرب مونجي. j'ai mangé une pomme. j'ai mangé une pomme. manger لقيناها في لي ريغل ديال كونجيغيزون كتكتب في البارتيسيب باسي كتكتب او اكسون. دونك une pomme. انا اكلت تفاحه. دونك ديك مونجي كتكتب من الاول حتى الاخر. جي مونجي, tu as mangé, il a mangé, nous avons mangé, vous avez mangé, ils ont mangé. Vous voyez ديك جي, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. غنكتبوا ديك الصيغه ديال الفيرب افوار. ابخي كنديروا ديك البارتيسيب باسي اللي هي مونجي منتهيه ب او اكسون من الاول حتى الاخر. سا شونج با. بوركوا؟ علاش؟ لان لو فيرب افوار يبرون با لاكور. سا ريست كوم سا. دونك سي تري فاسيل. Donc نعطيو مثال اخر. j'ai acheté une robe. j'ai acheté une robe. كنديرو la même chose. نديرو j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. acheté كنلقاو في لي ريغل دو كونجيغيزون acheté كتكتب او اكسون. غنكتبوها من الاول حتى الاخر acheté avec او اكسون. donc j'ai acheté, tu as acheté, il a acheté, nous avons acheté, vous avez acheté, ils ont acheté. donc ça change pas. donc قلنا l'auxiliaire avant il prend pas l'accord sauf quand le complément est placé avant le verbe. إلا كان عندك je l'ai acheté, إلا كانت هي فيمينا غادي نزيدو باردون ديك الاو ديال الفيمينا. المهم ديك حاله خاصه نهضرنا عليها بعجاله غادي نطرقوا عليها من بعد ان شاء الله. دونك غادي ندوزو واحد الحاله خاصه بغيت نصرف لكم واحد الفيرب مع لو فيرب افوار لو فيرب اتر. لان الا عطاكم شي فيرب باغ اكزومبل اي فيرب غادي تشوفوا واش يعطيكم لو سونس مع لو فيرب افوار ولا مع لو فيرب اتر. باغ اكزومبل لو مو فان فيه جو فان. الا قلت جو سوي فان نو سي با بوسيبل. انا هو الجوع لا. يعني
ما عندهاش لا فراز، ما عندهاش واحد لو سونس. مي الا قلتي جي فان، وي سي اون فراز كومبليت، يعني جمله تامه وعندها معنى. لدي جو يعني اشعر بالجوع، بالمعنى الصحيح اشعر بالجوع. دونك الا درنا ديك فا مع لو فيرب اتر، نو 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 سا مارش با باسكو يا با دو سونس، la phrase n'a pas de sens. Mais avec le verbe avoir, oui, c'est une phrase qui a un sens et correct. J'ai faim. Donc يعني اي فعل غادي تشوفوا تجربوه مع لو فيرب اتر ولا لو فيرب افوار. دونك تشوفوا اين فيرب كيعطيكم لو سونس، واش المعنى ديالو تكون الجمله كامله واش مع لو فيرب اتر، واش هو كيمشي مع لو فيرب اتر ولا يمشي مع لو فيرب افوار. دونك هنا غنعطيكم واحد المثال لواحد لو فيرب اللي كيمشي مع لو فيرب اتر وكيمشي مع لو فيرب افوار، هو لو فيرب سورتير. غنقول لكم علاش لو فيرب سورتير مع لو فيرب اتر اش كنقولوا جو سوي سورتي. الا كان فيمينا اللي كيهضر غنزيدو داك الاو ديال فيمينا. جو سوي سورتي، tu es sorti، elle est sortie، nous sommes sortis، vous êtes sortis، elles sont sorties. وانا هضرت لكم على اللي كيمتى كنديروا الاو ديال الفيمينا الا كان مفرد، والاو والاس ديال الجمع الا كان جمع، والاو اس والا كان جمع مؤنث كندير الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع. دونك نشوفوا ندوزو المثال الثاني مع لو فيرب افوار. جي سورتي، الا قلنا جي سورتي هي جمله صحيحه، مي خصنا ليها واحد الحاجه نكملوها باش تعطينا لو سونس مع لو فيرب سورتي. اذا غنقولوا جي سورتي مي ليفر، لان الا قلنا جي سورتي وسكتنا نقول اخرجت ماذا؟ جي سورتي كوا؟ جي سورتي مي ليفر دو مون كارطابل، اخرجت كتبي من محفظتي. دونك جي سورتي هي واحد الفعل متعدي اللي كيحتاج واحد كومبليمون اللي باش نلقاو المعنى ديالو، باش يتمم ليه المعنى ديالو. دونك جي سورتي مي ليفر دو مون كارطابل. دونك فو فويي هذاك لو فيرب سورتي كيمشي مع لو فيرب اتر اللي هو جو سوي سورتي، وكيمشي مع لو فيرب افوار اللي هي ليكزامبل جي سورتي مي ليفر باغ اكزومبل دو مون كارطابل. دونك فويي جوست باش سميتو هذه حاله خاصه وما كيكونوش بزاف سي راه كنلقاو بزاف الافعال اللي كياخذوا كيمشيو مع لو فيرب اتر لو فيرب افوار. نعطيكم هذا ليكزامبل لان لقيت هذا اللي جاني في الدين ديالي اللي كيمشي مع لو فيرب اتر او لو فيرب افوار، بديت كاينين اخرين. دونك فوالا هذا باختصار لي زيكزامبل على لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار. دونك هذا كان باختصار لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار اللي وعدتكم به، لان كنت هضرت لكم اورالمون et en général le verbe être et le verbe avoir sont dans des exemples. هذا هي التتمة ولا الدرس ولا la leçon en détail, leçon en détail avec des exemples. Donc là le verbe avoir et le verbe être. قلنا لنا le verbe avoir et le verbe être هما لا باز ديال لا لونغ فرونسيز اللي كان خصنا نعرفوهم من الاول او بريزون. دونك خصنا نعرفوهم من الاول، نحفظوهم مزيان كيفاش كيتكتبوا، نعرفوهم كيفاش شنو كيعنيو وامتى كنستعملوهم. دونك لو فيرب افوار اللي هو جي، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ont اللي ما كياخذش لاكور الاو ديال يعني الاو ديال الفيمينا والاس ديال الجمع الا في حاله وحده الا كان لو كومبليمون بلاسي افون الفيرب. عندنا لو فيرب اتر اللي هو جو سوي، tu es، il est، nous sommes، vous êtes، elles sont. دونك هذا اللي معروف عليه انه كيبقى لاكور بخو لو ديال الفيمينا الاس ديال الجمع. دونك هذا باختصار. واللي عندنا كيبقى لاكور on a toujours l'accord avec le verbe être. دونك هذا باختصار. وما نساوش اننا نشوفوا الفعل اللي عطاونا شي فعل ولا شي فيرب، نشوفوا واش هو كيمشي مع لي فيرب اتر او لا لو فيرب افوار، واش هو كيعطينا لو سونس مع لو فيرب اتر او لا مع لو فيرب افوار. نجربوا. دونك فوالا. ولا كان سميتو نحاولوا باش نعرفوا كيفاش كيتكتب بالنسبه للفيرب افوار. نحاولوا نلقى غير البروميير بيرسون دو سينغولي اللي هو جي، نلقاو البارتيسيب باسي كيفاش كيتكتب. ينسوفي نلقاوها كيفاش كتكتب، راه كتكتب من الاول حتى الاخر في لو فيرب افوار. بالنسبه لو فيرب اتر سا شونج باسكو هي لاكور. بالنسبه للمفرد المذكر المفرد المؤنث كيكون الاو، كاين بالنسبه للجمع كنزيدوا الاس، بالنسبه للجمع المؤنث كنزيدوا الاو اس، الاو ديال المؤنث والاس ديال الجمع. دونك هادو
هما لي ريغل. وبالنسبه للحاله الخاصه انا الفيرب افوار البروم لاكور جوست الا كان الكومبليمون افون لو فيرب، هذه هي لازم لي ريغل اون جينيرال. دونك يكفي انكم تعرفوا هاد لي باز في لو ديبي، وانكم تقدروا يعني تتعاملوا مع كل اي فيرب، تقدروا تلقاو لا فاصون باش كيتكتب يعني، ولا معاش كيمشي واش لو فيرب اتر ولا مع لو فيرب افوار. دونك هذا كان باختصار. دونك نكتفي بهذا القدر اليوم في هذا الدرس اللي هضرت عليه يعني باختصار. دونك الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجي مع احبابكم واصدقائكم باش تعم المعرفه. دونك تسناوني في درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. D'ici là, je vous dis prenez soin de vous et de vos proches et à très bientôt.